السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم ان شاء الله كتشاهدوا هذا story. هنايا راني شاركت معكم الفطور ديالي من الاول ديال رمضان. رمضان مبارك سعيد، الله يدخل علينا هذا الشهر بالصحة والسلامة وطولة العمر. صراحة الشهر ماشي ديال الاسراف وماشي ديال الشهر ديال العبادة وديال الصلاة ان شاء الله. هنايا انا شاركت معكم داكشي اللي قسم الله. هنايا راني وجدت هذا القهوة والحليب ودرت واحد الطاجين صغير غير ديال la dinde ديال bébé، ودرت سميتو وحطيت هكا، درت شي حاجة معمره غير هكا خربقت وصافي. وليداتي كيعجبهم هادشي ديال التخربيق ديال التعمار. عمرت شي حاجة كما كتشوفوا غير هكا، مهم شي تخربيق، وسلقت البيض وحطيت الزيت، الزيت مهم ضروري، وشوية ديال التمر وشباكيه كما شفتوا. الحريره ضروري، النهار الاول كنديروا الحريره ومع مريضه شي شوية ما شكيت عليكم. عاود الاول ديال رمضان شوية جاتني شوية الكحه، وراكم عارفين مع الترويحه، هاد الترويحه كتمشي وكتجي. الله يشافيني ويشافي جميع المسلمين يا رب العالمين في هذا العواشر وهذا الشهر المبارك. وهانتوما كتشوفوا، المهم شاركت معكم كل شيء من الاول حتى الاخر. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتفاعلوا معايا وتعاونوني وتشتركوا في القناة. صراحة ستوريات كنشكر الناس اللي كيكتبوا لي في les stories، كيدعيو معايا. شكرا لكم بزاف على les messages ديالكم اللي كيعطيوني القوة وكيعطيوني الطاقة باش نزيد القدام. شكرا لكم بزاف بزاف ديال الناس كيكتبوا لي كيدعيو معايا، وشكرا لهم بزاف بزاف. وهنايا خرجنا لبرا كنتسناو المغرب ديالنا. هنايا غادي نكون شاركت معكم الفطور ديالي. يلا خليتكم على خير، شكرا لكم كاملين وبصحه فطوركم.